Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. انت اختي على الفطورات والمسمنات، انا ما عرفتش هادشي امتى وجد، انا يلا فقت. انا اللي صايبتها. هذا لا كدابه هادي. شواتني. ويا اختي البيضات والتميرات والحسوات. اختي اسمع، كوثر صورينا على كتقبلينا الصباح وعطينا في صورتي اتاي. على الصباح، صباح النار. انا شفت تصاوره فيا انا وكدايره كي شوفوا الجن. الجمال. شوفوا واحد الجمال، عرفتي غادي تخلعوا. صباح النار. لاني غادي يسمعوني قلت غتخلعوا يسحبوني. لا لا والله الا بصح هكا كنبان كدير ما شاء حالتي. الله تبارك الله، الصباح زوينة كنضحكوا. واختي تبارك الله عليكم. زيناتنا دريات. فطرتونا اختي، غديتونا، عشيتونا، الله يكبر بكم، درتو فينا هاد الخير. الله حنا يكبر يتامى. حنا وليات. والله الا حنا وليات. الصحة والراحة، مرحبا بكم. الله يعطيك الصحة. ايوا اختي حنا يلا غادي نفطرو. ها هي سمية. صباح النور. يلا صباح الخير. باقي منفوخين. باقي منفوخ، انا كلي منفوخه، انا منفوخه، شعري منفوخ، وجهي منفوخ. صباح الخير، شوفي مسيمنه. لو خاكك شتي وراكم ناس شي ساعة وراكم. بقيت ما يدار. شنو هو باش؟ الربعه ديك الساعة الناس ما ديك الخمسة. كتمونطي، شنو كتمونطي؟ مونطيت شوية. كتمونطي في la vidéo. هاد الفيديو اللي غادي نحط لكم اليوم. اختي، اختي، vite fait. اش كنعرفوا؟ شحال كيفاش؟ برافو عليك اختي. هلا جائحة ايمان، هاد ايمان شحال، هاد ايمان بحالي. باقا هاكا لا شوية انا دابا. اختي انا شوفي كتمونطي مزيان، كتحرك مزيان. انا كنجي عند نوال كدير فيا الحماس. انا الله. خليني نصور، ولكن المشكل اللي عندي هو ما خصنيش نمونطي داك النهار. تقطع تقطع، فهمتي؟ زوين، كتمونطي زوين، تقطع. من الصراحة نوال عندها واحد الطاقة ايجابية زوينة، بكم اختي. دير فيها الحماس بلا هو كتلقاي راسك كتصوري، كتحطي، كتمونطي فيديوهات. لا راه البارح انتي البارح انتي مونطيتي لي فيديو، دات ليا المونتاج في فيديو. ماشي معاك، الله يخليك. صغير ولا كبير؟ عرفتي الحسوه جات واش؟ نوال. الله يعطيك الصحة نوال. شنو على الصورة؟ ما كنت نوضي شي حاجة. اويلي والله جات فن. ما بالعكس. بكري صاحبتي وخرجت المرة اللي عيطت البارح. انا ما نعسش مع موش عبد يقول لي حلي عليا ولا خفت عليكم نتوما. شي البارح كان غتحل عليه حقاش كلشي كان ناعس. خصني نحل عليا انا. كنا حليت عليه ديك الطواليت ديالو، تلاقيت معاه في الطريق. كنت لها عنده واحد المش شحال قبيح، واحد النهار مع الدخلة ديال الباب كرش عليا بواحد العضه في les mollets ديالي، بان لي اللحم وحق الله. قلت مع عدي اللحم. نوال شوف الخير. قلت له بان لي اللحم وحق الله، حتى نادي الهبره في هذوك les mollets. Oui كرش عليا وحق الله، والله ما بقى تشوف فيه، انت طالق ويلي يا صاحبتي. قالت لك راه بكات النهار اللي عضها. واليوم عض نوال وعض ولد خو نوال. بنت. شوفوا صباح النور، مرحبا بكم. هذه ما تديوش عليها دابا ملي تكون باقا يلاه فايقه. ها هي مسكينه، قلت لكم كتصبح لها بالزينات. قال لك صدري، هي قال لك قداوية ما دار ليا والو. شوفي هو اللي خصها ما تخافيش منه. كاين بزاف كتشوفو كتخاف، الا خفتي منه كيطير عليك. هو ظريف، شتي حنا حنين معانا، ولكن دابا انا قبل ما كنتش كنخاف، ولكن من نهار كنخاف. عطا واحد النهار ودابا انا ما عرفتش نوصل نضحك ولا نبكي. صحابي كتضحك تقول لي واه ما نعرف شنو درت لي، زعما شي واحد حكى عليها. شنو مازال شادين ال réseau موراكم matériel. واش كنتي تفطري؟ انا خصني نفطر. لا يا خويا، تبعتك. يا اختي اليوم كاين هنا الشهيوات، جينا للدار لقينا هاد المريقه على مزينات. يا اختي الدجاج والفريت، شكون بحالي؟ انا من عشاق الدجاج والفريت، كنحماق عليهم، خصوصا هاد الفريت المقرمش من ايادي خالتي الغزالة. كل ما تحشميش بالصحة والراحة. الدجاج في المقالي. شناهي؟ محل الدجاج في المقالي. حيت خالتي صايبتها في المقله، عرفتي كتجي خطيرة. الشيخ مولاي عبد القادر الجيلاني. بابا راه شاطر البنات. بشوية بشوية عندي les surprises لكنزه، عيد ميلادها 12 قلق صدام. هادشي كيحرك. شوية عليك. كيحرك. شوية شوف غنشعلها. Anniversaire Kenza, joyeux anniversaire Kenza, joyeux anniversaire. لا لا لا. واحد جوج ثلاثة. أول حاجة أحلى كنزة في العالم. oui باش ما تمنيتي ان شاء الله شي جا classe عاوتاني. واحد جوج ثلاثة. برافو. ما تبكيش. شرفات شرفات اختي، راه انا ولات الفكرة، اختي راه انا ولات الفكرة. انتم شوف شنو كتب ليها، كتب ليها غندير لها anniversaire زوين ان شاء الله. ان شاء الله restaurant هذاك قادو راه جاي، ماشي ما جايش، هادي دابا par hasard مع 12 الليل في restaurant ان شاء الله. غندير لها anniversaire ونجيب لها cadeau المستوى ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا، فرحتوني الله يفرحكم. وتمنيتكم كانت معنا اختي ماجدة، يكون معنا خويا يوسف وماما الله يرحمها. ايوا صافي الحمد لله، قولي الحمد لله. صافي الحمد لله. قلت ان شاء الله مرة اخرى يكونوا، ان شاء الله يكونوا. ماما الله. شكرا ماما، صافي ما نبكي. امبارح حتى البارح نوال دارت لي مفاجأة هي والبنات، جابوا لي الحلوى، كون عمرت لك. لا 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 pomme de terre والماسكارا كلشي فيه. شكرا bébé، ما بستكمش سمحوا لي. شفت كيبان لي وسام داخل بالحلوى، ما فهمت والو. المهم حنا راه اتفقنا بجوج قبيلة، وهداك الشيء علاش انا نقولوا انا تنزرب باش نجيب 12. لا لا عادي، لا وانا كنقول يلاه لا لا ما تجيبهاش. لا لا حبيبه، لا والله شكرا. وانا كنقول حنا يلاه خرجنا، السيدة كتقول لي زيدي يلاه نرجعوا للدار، كنقول لها او شي من نيتك شي شوية بقات 12 جابها هو مع 12 قد انا وياها متفقين. جيت من عندي قلت غنجيبها مع 12، جبتها مع 8. الله يعطيك الرضا. صافي جري ما قدرتش، خلي على الله وصافي. ايوا شكرا لكم كاملين. ليلى كاع ما بستك، جيبوا سيني joyeux anniversaire. الله يحفظك. وشوفوا دابا شرفت، راه ولات عندي 22 عام. شرفتي شتي دابا راه كملت 22 عام. 22 عام دخلت فيها الشركة الخدمة. او تبارك الله. 2009 27 سنة. تبارك الله ما شاء الله. ايوا اختي دابا انا اللي يشوفني كيقول كبار، كنبان كبر من l'âge ديالي. يلاه قلتي بسم الله، يلاه قلت بسم الله في هاد الحياة، باقا ما شفت ما تشوفت. ايوا الله يسهل علينا يسهل عليكم حتى نتوما. بغيت سيدي ربي يدخل عليا هاد العام ان شاء الله بالصحة، هذه اهم حاجة. وهذه اخر كلمة كانت كتقولها ماما الله يرحمها، كانت كتقول ما كاينش حسن من الصحة. وحق الله شي الانسان يتمنى تيتمنى، ما يفرطش في صحته. صحتكم هي الاولى، اهم حاجة. راه لا مال لا حتى حاجة ما كتقضي الا ما كانت عندك الصحة. الله يعطينا غير صحتنا. طالبين غير الستر والراحة والسلامة قسما بالله، واللي قسمها لينا الله مرحبا بها. هادشي اللي يتمنى الانسان، الله يسهل عليا ويسهل على الجميع. اش كتلعبي ليا في صبعي؟ طلعات مسكينه وهبطات. ايوا هادشي اللي كنختم نقطع الحلوة. For so long I was living my life, oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone. راه حنا اللي خصنا نديروها لك. ولا اختي انا ماكياجي ضاربه عليه 3 السوايع صافي ما عمرتيش. يلا اجوا تاكلوا. coucou البنات، البارح ما كملتش لكم التصوير حيت هذيك هي اخر حاجة صورنا ودرنا وصافي. من بعد مشيت غسلت وجهي ونعست. انا نشرح لكم القضية كيفاش طرات. النهار الثاني اختي كنا جالسين، انا قلت للبنات اجي نخرجوا لانه شي يومين ما خرجناش من غير النهار اللي مشينا عند نوال دارها. صافي وانا نقول للبنات اجي نخرجوا، حيت فاش مشينا عند نوال كنا بقينا في الدار ما خرجنا ما والو، حدنا ضربنا دويره بالطوموبيل ورجعنا. الغد ليه هو اللي صورت لكم في الفيديو. في العشية بغينا نخرجوا نبدلوا الجو، حنا يلا خرجنا كتقول لي ايمان يلا نرجعوا يلا نرجعوا، انا عيت، انا ضرتني كرشي، انا ما عرفت شنو كليت، انا هادي انا هادي. مهم بقات عليا والو، يلا نرجعوا للدار. صافي ندمتني، قلت لها ما عرفت انا علاش خارجه معاك، اللي اختي باغا تمشي للدار، حنا يلا خرجنا même pas ساعة المكانة. صافي ملي قالت لي راني مريضه وضرتني كرشي وهادي، انا ما عندي ما ندير، قلت لها واخا. مشينا للدار جلسنا شوية وجلسنا الصراحة حتى شوية كيدخل عليا اسامة بالحلوى. صراحة ما نكذبش عليكم، اقسم بالله الا فرحت بزاف بزاف بزاف. سبحان الله العظيم، من الاشياء البسيطة كتخلي واحد كيفاش نقول لك، واحد اللمسة زوينة في القلوب ديالنا. والله راه ماشي بالضرورة تكون شي حاجة كثيرة، ماشي بالضرورة الانسان زعما يكلف على راسو باش انه يفرحك. والله العظيم الا اشياء بسيطة كتفرح الانسان. البنات ونوال فرحوني الله يفرحهم، اسامة وبابا وايمان وليلى هما فرحوني الله يفرحهم، والله يقدرني انا دائما تا نكون مزيانه معاهم وديما نفرحهم ان شاء الله باذن الله، والله يدومها محبة بيناتنا ان شاء الله. وكنقول خويا اسامة شكرا لك بزاف بزاف بزاف. الحاجة الزوينة انه اسامة راه رجع لكم القناة، رجع actif، كيحط لكم فيديو كل نهار. راه ماشي غير انا بوحدي اللي رجعت لكم، راه حتى هو رجع، وتا هو ما غاديش يبقى يغبر عليكم نهائيا. فبغيت اقوى هجوم على قناته. انا غادي نخلي لكم القناة ديالو في صندوق الوصف، ما بغيتكمش تبخلوا عليه وتدخلوا عندو كاملين تقول لي جينا من طرف كنزه. اخر حاجة غنشارك معاكم البنات، ديما كتسولوني كتقول لي كنزه شفرانك طوال تبارك الله. انا راه كندير ماسكارا لشفراني، c'est normal، انا شفراني شهبين، هذاك الشيء علاش ملي كنكون ما دايرش ماسكارا ما كيبانش الطول ديالهم. وعلى فكرة دابا راه ما دايرش، هانتوما ما دايرش الماسكارا بزاف، درتها شوية، اما راه كنقدر نديرها اكثر وكيبانوا كتاف. ولكن شنو السبب؟ السبب هو انه دائما كندير لهم السيروم ديال الشفران وتا ديال الحجبان باش كيقوي الشفران والحجبان. يعني واخا كنلصق الشفران ويتهرسوا ليا، ملي كنتبع السيروم كيرجعوا بحال كنت كنكذب، وديما مهليه فيهم. راه الحاجة الا ما تهليتيش فيها راه ما غتبقاش كي كانت. فهادشي علاش السيروم اللي كندير لهم هو هذا ديال La Gazelle. والله العظيم الا واعر، اقسم بالله ماشي اشهار، ولكن فعلا انا نافعني في شفاري، داكشي علاش بغيت نوريه لكم. زوين وحتى الثمن ديالو مناسب، راه كيديروا التوصيل في المغرب كامل. غنخلي لكم la page هنايا ديال La Gazelle وحتى الموقع ديالهم لتحت في الاسفل في صندوق الوصف منين دوزو la commande. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، والسلام عليكم. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry.